فنفرح برشا كي نلقى مثلا باش نعرض الفيلم نتاعي في Espace، merci bien. الفيلم نتاعي تعمل في dans le cadre 48 heures projet، معناتها يربطك ب genre معينة تختارها انت بال tirage bien sûr، ويربطك trois éléments imposés اللي هما يقترحوهم عليك. اقترحوا علينا مراية و femme ولا homme d'affaires يكون اسمه سليمة ولا سليم، واقترح عليك جملة هي نريد السلام. donc من ثلاثة الافلام هذه وال genre اللي اخترته انت بال tirage باش تعمل فيلم. كان صعيب برشا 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 في 48 ساعة باش تعمل فيلم، surtout stress كبير، ومعايا DOP مالك جبيلي زاده معايا في الفيلم.